حبيت وام كرهت الكل يتذكر، وهذا شيء يفرحني تشرفني، هذا شرف كبير جدا. ملي كتبصم طفوله اي واحد تبقى عقل عليك مدى الحياه. كنتمنى البصمه ديالي تكون بصمه جميله ماشي العكس، وتنشكر كل الناس اللي تيحبوني وتعتبروني بنتهم، وحتى الشباب اللي كبرت معهم كيعتبروني اختهم، وهذا شرف كبير اعتز به مدى الحياه.